وهي سارة، سميت بهاجر فقط تسمية لأنها هاجرت مع النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام إلى شرشال التي فيها حاليا قبر إبراهيم عليه الصلاة والسلام، هو يعني ومقامه أيضا في شرشال. المقام ماشي جوج عفسات تاع إبراهيم، ولكن أين يقيم؟ عندما نقول لك روح جيب لي شهادة الإقامة تاعك، تروح la mairie تثبت أين تقيم، يعني أين تسكن، أين تكون. هذا وش معنى الإقامة. نعم. تسمحي لي دقيقة نضيف معلومة. دوكا أختي راهي جابت لكم أسماوات jamais سمعتوها، كنظن بلي أعطت لكم الدليل واضح بلي كاين حقائق مزورة. هذا نظن بلي أعطت لكم جواب مقنع بلي تعرفوا الدين الإسلامي كاع مزور، ما كانش حاجة حقيقية. وبالإضافة إلى واحد الحاجة، أعطت لكم اسم السيد فجر المنبع الديني، التاريخ تاع الدين الإسلام من البداية حتى النهاية وكيفاه متزور. دوكا لازم تفهموا باللي الأخت راهي على حق. هذه هي يعني كل هذه الدلائل من الأرشيف. الأخ الكريم قدور بن قويدر المكي قد اطلع على خريطة كل قبور الأنبياء والرسل الموجودين هنا في الجزائر، même الصحابة اللي موجودين هنا في الجزائر. كل قبور الأنبياء والرسل راهي هنا في الجزائر، إلا قبر إسحاق موجود في مراكش. يعني هذا بخريطة، ماشي هكذا برك. يقول لك روح للمكان الفلاني تلقى قبر فلاني تلقاه صح. كيما إبراهيم عليه الصلاة والسلام، رحنا للمكان شفنا مقام إبراهيم وشفنا قبر إبراهيم عليه الصلاة والسلام ثم في شرشال، موجود ثم en face تاع المتحف تاع شرشال. نسقسيك على واحد الحاجة برك، معلومة ما نعرفهاش، على سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام وعلى أنبياء أجمعين، والقبر تاعو وراه؟ القبر تاع سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام موجود في تلمسان. يسع اللي مذكور في القرآن الكريم، يسع وهو يوشع، يعني اليهود يقولوا له يوشع، موجود أيضا في تلمسان. ايه كاينة في الفيلم، كاينة سيدنا يوشع يقولوا له، موجود في تلمسان، قبر تلمسان أيضا. زرنا المكان، كاين جماعة اللي زاروا المكان شافوا المكان. غير هاد المعلومة اللي ما عرفتهاش، على خاطر كي كنت نتبع الفيلم تاع سيدنا يوسف. شوف الأخ الكريم تبع، شوف الأخ الكريم تبع الكافنت وتبع اللايفات تاعنا تفهم كلش، تبع برك هذا ما كان، تبع وتعرف كاع المعلومات، parce que حنا نعطو معلومات ما عندناش الحق لا نزيدو من عندنا ولا نقصو، ولا نعطيك معلومات دقيقة جدا. اي معلومات تاع الكافنت ماشي معلومات تاعي، parce que même حنايا كنا كيما نتوما ما على بالناش، ما نعرفوش صح، كنا يعني كنا نشكو في هذا الدين، وصح الشك تاعنا كان في صحيح باللي كلش مزور، ولقينا باللي كلش مزور. الحمد لله عطانا معلومات، رانا نتبعوا في هذه المعلومات اللي راهي يعطيه لنا. انا نقول لك الصراحه عندي ثقه فيك وعلى بالي بلي الطريق تاعك صحيحه. كوني متاكده على قناعه، انا عندي ثقه فيك والطريق اللي تبعتيها وانا نتبعها، طريق الدين مليحه. ونضيف حاجة، جماعة اللي تديروا السينيال ما تربحوش العيب، فهمتوا؟ ما تربحوش العيب، ماهوش مليح.